فرق بين الساكت ويبنوا له بيت وبين اللي يعاند وهدموا له وطن. فرق بين الساكت ويبنوا له بيت وبين اللي يعاند وهدموا له وطن. وفرق بين الواقف بوجه السيوف وبين كل من طاح وبلحظة اندفن. وفرق بين القابل بصدر الرماح والرماح من جن يم صدره استحى. عندنا يا صدام فلسفة الحياة، الصحيح ويا الغلط يتناقضن. صدق هو الموت واحد للرجال، بس فرق موت الخنق عن الطعن، وفرق موتة رستم بنص الدواب وبين طبرة هامتك يا ابو الحسن. الشجاعة انواع، بيها الكبرياء وبيها طيش يرد على اصحابه حزن. والشجاعة تلوق مرة وما تلوق، تلوق لك صدام غيرك لا ولن. والشجاع مقابله ويا الموت صار وبقى واقف والمنايا تراجعا. والشجاع الموقف مثل الحسين، قبال عينه جفوف اخوه تقطعن. امس جدك شفنا بيه اروع مثال، امس جدك شفنا بيه اروع مثال. اللي عطش حد الموت قالوا يا حسين قول بس كلمة نعم واخذ الامان، وفوت واشرب بارد وصافي المعين. الفرات يسيل واطفال عطاش، بس رجل عنده كرامة وما يلين. كان ممكن ينطق ويسقي العيال بس ما يرجع له لمرفوع الجبين. وهو لو قايل نعم ما ظل كبير وما علت قبته على مر السنين. اذن هي المشكلة مو قدح ماء، المشكلة الكبرى لأن هو الحسين، والمشكلة الكبرى لأن احنا العراق، ولأن بس لله وقفنا مدنقين. ولا يهمك هالحصار اش ما يطول، لا يهمك هالحصار اش ما يطول. بني هاشم قبلك عليهم سدن ورسخوا راية محمد والإسلام، وما حنوا هاماتهم يم الوثن. وقالهم صبرا عمامي على الجهاد، ما بقى بس القليل وينقضن. إذا هاي المحنة مرت على الرسول شلون ما نصبر عليها بهالزمن. والله يا صدام حيرنا الزمان وما حنينا الراس للراحة وجن. صابرين احنا يا ابو الصبر الجميل، وداعتك جوعا ولا ذلة وفتن. وداعتك هاليوم اذا شدوا حصار نحصد العز من مواقفنا غدا. وصدق القطعة وعلى اطفالك دواء، باكر يبيعون لك برخص ثمن. هم عيشتهم علينا واحنا لا، لا زلم جاعت لا نسوان اشتكن. يجي يوم اللي بيجونك اسفين وتعتذر لك كل دول مجلس لمن، وغصبا عليهم يجونك نادمين، وغصبا عليها تجمع السفن. امرنا بعد شتريد، كل شي اللي يجي ببالك انت طلبه وزيد. وامرنا بعد شتريد، كل شي اللي يجي ببالك انت طلبه وزيد. وامرنا بعد شتريد، قدامك نظل من القدم للجيد. نعم ضحينا احنا هواي، ونعم قدمنا احنا هواي، وخجلانين منك يا اهل العيد. هو المستحى مو بس ستر نسوان، والله المستحى طبع الرجال صيد. وترى العباس اخو زينب وقع خجلان لما انقطعوا له الايد فوق الايد. يوم المستحى ما رحنا للجبهات وما طاحوا اولادك حيد فوق الحيد. ولوم المستحى من حفظت الاعراف وجوار الصير والله انطلقت بصنديد. ولوم المستحى كان الحسين مصاع ومنائر كربلة ما تستحق تمجيد. المواقف من تجي ما تحتمل تأجيل، ولو ما موقفه هو الرجل شي يفيد. من كانت قريش اكبر شريعة غاب ما ندد محمد بالوضع تنديد. حمل بطش الكفر وحجارة الغلمان ورفع قرآن ربه وردده ترديد. أمرنا وحياتك أمرك على الراس، على دمنا وشرفنا لا توصينا. أمرنا وحياتك أمرك على الراس، على دمنا وشرفنا لا توصينا. ابن أبي طالب علي من قاتل بصفين كان الجيش كله بقبضة يمينه. ومن طلعت خوارج وانتخب الجيش قالوا يا علي كلت مواضينا. أخذ خير الصحابة وترك أرد الناس، ما راد الرؤوس الخاوية تعينه. وإذا سووها قبلك ويا أبو الحسنين صدق ما نقول لك احنا ردبين. إذا خير الصحابة تريد خذنا وياك، بعدهن باش تلمع مواضينا. اللي عن دربك تخلف ما نريد هنا، عند الأجنبي وفضلة مواعينه. وما ربونا هن الفضلة في الماعون. اللي يريد الكرامة يلتحق بينا، اللي يريد الكرامة يلتحق بينا.